تعالوا نشوف الحالة دي مع بعضينا. واحدة عندها 28 سنة was diagnosed بإن عندها gestational hypertension في الأسبوع ال 28. She presents في الأسبوع ال 32 with pain في الأبدومين، خدوا بالكم معايا هنا، وفي الإكزامينيشن لقينا في tachycardia، البلس 115، في hypotension، blood pressure نازل أهو 100 على 60، والهيموجلوبين 6، فده يعني إيه نازل جدا، واليوترس التايم بتاعه 32 ل 34 ويكس. بس اهم بقى حاجه ايه؟ انه تونيكالي كونتراكتد. بدانا نتكلم وانس سمعنا كلمه تونيكالي كونتراكتد يوترس بنفكر في الابرابتو بلاسينتا. with absent fetal ultrasounds دي بتؤكد الموضوع. في bleeding somewhere عامل الهيموجلوبين نازل جدا، الضغط واطي، داخله في شوك، تونيكالي كونتراكتد يوترس، والابسنت فيتال ارت ساوندز، في ديستريس رهيب على البيبي، وشكلها كده من التونيكالي كونتراكتد يوترس والشكل ده ابرابتو بلاسينتا. ولكن البي في اكزامينيشن ريفيلد نو بليدنج، ما كانش فيه بليدنج. دي تتشخص ايه؟ في نوع من الابرابتو بلاسينتا بيبقى اسمه كونسيلد ابرابتو بلاسينتا، اللي هو اللي مستخبيه. يعني مثلا هنا هو في نوعين اهو، ده ريفيلد ابرابشن وده كونسيلد ابرابتو بلاسينتا اللي هو بيستخبي ما يحصلش معاه بليدنج. فهو عشان كده الحاله دي تيبيكالي ابرابتو بلاسينتا، التونيكالي كونتراكتد يوترس، ستريس على البيبي، هيموجلوبين واطي، هايبوتنشن، شوك. فاحنا بنقول هنا there are two main types of placental abruption. revealed اللي هو bleeding tracks down from the site of placental separation and drains through the cervix، فيبان revealed البليدنج باين. This results in vaginal bleeding زي ما احنا قايلين. concealed type بقى اللي هو في الكيس دي the bleeding remains within the uterus زي الرسمه ديت كده and typically forms a clot retroplacental. يعني كلوت هنا هو كبيره عماله تزداد، البيبي فيه ديستريس، اليوترس تونيكالي كونتراكتد، ولكن في السيرفكس مفيش حاجه ظاهره، فده كونسيلد ايه؟ ابرابتيو بلاسينتا. كانت هذه الحاله اللي فيها تونيكالي كونتراكتد يوترس، ديستريس على البيبي، هايبوتنشن، تاكيكارديا، من غير بليدنج، تطلع ايه؟ كانت كونسيلد ايه؟ ابرابتيو بلاسينتا. طيب السؤال اللي بعد كده a surgeon is about to close a lens incision made for an appendectomy. The anesthetist asks if they will insert lidocaine into the rectus sheath to aid with the post-surgery analgesia عشان الجرح يعني. What is the mechanism of action of lidocaine؟ سؤال انستيزيا يعني. الليدوكين بيشتغل ازاي؟ ده ميكانيزم لازم نبقى عارفينه، انه بيشتغل عندنا مجموعه حاجات هنا، اسيتايل كولين وكالسيوم وصوديوم وبوتاسيوم. هو بيشتغل من خلال انه بيبلوك الفولتج جيتد صوديوم شانلز. فهو البلوكينج للصوديوم شانلز هو دي الواي اللي دوكين بيشتغل ايه بيها. وانا هنا يعني دي رسمه لتذكره الجرح والابندكتومي، ولكن التركيز على الميكانيزم اوف اكشن اوف ليدوكين بانه بيبلوك الفولتج جيتد صوديوم شانلز، مش كالسيوم، مش استايل كولين، ومش بوتاسيوم، صوديوم شانلز بتاع الايه؟ الليدوكين. فالميكانيزم اوف اكشن اوف ليدوكين از بلوكج اوف ايه؟ فولتج جيتد صوديوم شانلز. طيب السؤال ده هو بيقول ايه؟ واحد عنده 85 سنة with the history of chronic constipation presents with acute severe colicky abdominal pain. فجأة جاله severe acute colicky abdominal pain و absolute constipation حصلة. ده acute intestinal obstruction. Plain abdominal films shows grossly dilated oval of large bowel. يعني اوفال يعني ماس ظاهره، دايليتد اوفال ماس من اللارج باول arising من الليفت لور كوادرانت. يعني ماس جايه من الليفت لور كوادرانت وايه؟ وكبيره جدا، لارج باول. طبعا دي بتتشخص سيجمويد فولفلس، ما فيهاش ايه احتمالات. ده نيكست ستيب في المانجمنت تبقى لما يبقى عندي سيجمويد فولفلس، اهم حاجه النهارده في علاجه ان انا اعمل دي تورشن من خلال ايه؟ سيجمويدوسكوبي. فان احنا ندخل سيجمويدوسكوبي with flatus tube insertion. هو دي اهم يعني ستيب النهارده بنعملها كبدايه اساسيه والمين ستاي في محاوله علاج الكيس، ان احنا نحاول من خلال السيجمويدوسكوب ان احنا ايه؟ نعمل ديتورشن للايه؟
distorted ايه segments اللي عامله ايه اللوب اللي احنا شايفينها دهيت في السيجمويد ايه فولفلس اهي ماس طالعه اهي من الانتستين وكبيره وبيبقى شبه البين حبايه الايه الفول جزء كده وجزء كده الشكل ده تيبيكال بتاع الايه السيجمويد فولفلس ايه في الاشعه. فدي طبعا حاله ما ينبغيش تستنى في محاوله علاجها السيجمويد فولفلس بان احنا نعمل ايه سيجمويدوسكوبي with flatus tube insertion لان اي تاخير ممكن ينتهي بنيكروزس في التيشوز وتفتح على البريتونيوم تبقى ايه مشكله اكبر بكتير. 70 years old cigarette smoker presents with a right inguinal mass that has enlarged and has caused discomfort in recent months. يعني يبقى واحد عنده 70 سنة عنده ايه right inguinal mass وكبرت في الايه في الآونة الأخيرة وعاملة له ايه تعب. He complains of recent difficulty with micturition and nocturia. مضايقاه لدرجة مش عارف ينام في micturition معدل أعلى من الطبيعي. السويلنج which does not extend to the scrotum كلمة مهمة جدا في التشخيص reduces when resting يعني انت بتتكلم على هيرنيا طالما بتريديوس reducible يبقى هيرنيا بس does not extend للسكروتم في الانجوينال اريا تخليني اروح اشوف الاناتومي بتاع المنطقة دي. هو في نوعين من الهيرنيا هنا يا اما دايركت هيرنيا زي السهم ده through weak abdominal wall في الحتة دي ودي عمرها ما هتوصل للسكروتم ما هي مش مفتوحة عليه مع عمرها دايما هتبقى ايه فوق مش واصله للسكروتم ولكن الاندايركت هيرنيا بتبقى بيتنت ايه سبيس هنا اهوت يسمح للانتست انها تدخل وتوصل للسكروتم فتبص تلاقيها الاندايركت هيرنيا ده واصله للسكروتم لكن الدايركت هيرنيا اللي جايه من ويك ابدومينال وول هنا اهوت دي عمرها ما هتوصل للسكروتم ابدا هنا وهتبقى دائما ايه سيباريتد ايه منه غير الاندايركت تايب اللي هي بتعدي من الكنال دي وتقدر توصل المفروض دي تبقى مقفوله هي لو فضلت مفتوحه بتعدي منها الانتستين وتوصل وتعمل الاندايركت انجوينال هيرنيا. فهذه الكيس واضح انها هيرنيا ماس وريديوسبل ولكن does not extend للسكروتم يبقى ايه يبقى حاله ايه يبقى حاله سوري دايركت ايه انجوينال ايه هيرنيا زي ما احنا ايه شايفين ايه في الرسمه بتاعتنا دهيت. طيب اللي بعد كده الكيس ثانيه معذره الكيرسر فيه مشكله الظاهر معذره انا ايه بحاول اغيره معاكم اهو اشتغل تاني انا اسف جدا. في كيس انترستنج قوي بتقول ايه you are asked to assist the lead surgeon with a midline laparotomy. عدت علينا الحالة دي قبل كده. The patient has small bowel obstruction confirmed by CT imaging. هو القصة دي كلها ان في midline laparotomy incision وبيسأل which of the following is the most likely answer يعني مين من دول هما الترتيب وانت في داخل في التيشوز في الميد لاين لاباروتومي التيشوز ترتيبها ايه ده اناتومي ده ما فيهوش ايه اراء يعني ده اناتومي بالترتيب الاتي ان سكين وراه سبكوتينيوس فات وراه سكارباس فاشيا وراه لينيا البا وترانسفاليس فاشيا واكسترا بيريتونيال فات ذن بيريتونيوم يعني هما يتحفظوا ايه ورا بعض الترتيب بتاعهم في الميد لاين لاباروتومي ان الترتيب بتاع التيشوز اللي هيتقطع فيها السكين سبكوتينيوس فاتي لاير وبعد كده السكارباس فاشيا اللي هي الممبرانس فاشيا لينيا البا ترانسفيرساليس فاشيا اكسترا بيريتونيال فات وبعد كده الايه البيريتونيوم ده اناتومي يعني ده بتتحفظ كده اهوت ما فيهاش يعني مجال للاراء سكين سبكوتينيوس فاتي لاير سكارباس فاشيا لينيا البا ترانسفيرساليس فاشيا واكسترا بيريتونيال فات وبعد كده البيريتونيوم. فاذا سئلنا اذا في ميد لاين لاباروتومي ايه اللايرز اللي يدخل فيها المشرط ويقطع هم بالترتيب اللي لسه ايه قايلينه دلوقتي. والى اللقاء مع الاسئله القادمه باذن الله.